الأرز زرعوا الله، باسم مغاور كانوا بيوت، باسم الشهداء وشعب صلى من راس الجرب البيروت. ولتبقى لنا الحرية التي إذا عدمناها عدمنا الحياة. بمقاومة وصمود وكرامة والشرف اللي جابوه على لبنان وتفشيل المخططات الإمبريالية، بيحكوك بهاو كله سوا، وشعبنا كله من جنوبه لشماله ومن غربه لشرقه ميت على لقمة خبز. ويلي اليوم كل جمعة والتانية بيفقعوها فرمان لهالشرعية انه هن معها وهن بأيدوها ومع سيادة لبنان وحرية لبنان. شو هالسيادة وهالحرية؟ و600 ألف لاجئ مسلحين على أرضنا. على مين عم بيضحكوا؟